أهلا بكم في مباراة الصقور والنسور. دحاحو. بسم الله. عظم الله الرحمن الرحيم. مع حمادي، حمادي يعدي، يا سلام، ويباصي الكابتن ماجد، والكرة الآن مع الكابتن ماجد، الكابتن ماجد يحاول يشوت. سدد يا حيدي، سدد. يسدد والله ما في ذهني، أنا مسدد والله ما عليا حاجة. سدد. سدد يا كابتن ماجد، سدد، سدوريتك. يلا شاسدد، سأسدد. سدد، لنا أسبوع احنا بنلاحقك يا أخي، عيب عليك، سدد ماشي حرام نقطع عليك السلك واقطع شوية من اذنك، سدد يا أخي، بنقول لك عيب عليك. المهم ترجع الكرة، الكابتن ماجد يراوغ هذا اللاعب. حرام ما تدخل بيت إلا لو ما تدي إيجار آخر شهرين، لو تراوغ لا غدوة. لو سمحت، نقول لك لو سمحت. ويحاول الآن يراوغ الثاني، أيوة، ويبترعوا، أيوة، أيوة، الله، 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 يلا صنعاني، يا سلام. الكابتن ماجد يرجع بالكرة صالة الركنية. يا عم أنا ما فيش ماء بالسبيل. ما بيش. أيوه. وتعود الكرة الآن، يا سلام، يتناقل الكابتن ماجد يكعدل الكرة. وين ساير بالدبة الغاز؟ ساير أعبيها مرق، أعبيها غاز، ليش؟ ما أعرف قد كملوا. كمل الغاز. يا سلام. الآن الكرة مع الكابتن ماجد، الكابتن ماجد يعدي من الأول، يطير الثاني، قفز الثالث، يا سلام. الآن مع الكابتن ماجد يحاول يسدد، يبترع هو الحارس، يا الله، جول، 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 جول يا غالي، وش فيك، وش غلاك؟ يسجل الكابتن ماجد، شيل، شيل يا طويل الخشوم، شيل، الله. الله، وأخيرا، وأخيرا سجلت الولد، أخيرا سجلتك في المدرسة، اللهم لك الحمد. إيه، باقي احنا نسجل، احنا من ضمن اللي يسددهم. اللي حق البقالة، الديون حق البقالة، سريع. والكابتن قايد، قصدي الكابتن ماجد يحقق البطولة ويحتفل مع اللاعبين، ولكن لحظة، ماله، ماله الكابتن ماجد؟ شكله تذكر ظروف الحياة. الكابتن ماجد راوغ اللاعبين، راوغ الحراس، ولكنه لم يستطع أن يراوغ ظروف الحياة، وهذه هي حياة كل الرياضيين ولاعبين كرة القدم في اليمن.